السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا غبرت مده على القناه، ما بقيت درت فيها حتى شي حاجه. ايوا اليوم البنات قلت علاش ما نشاركش معكم هاد الخريجه انا وصحاباتي. دازت رائع البنات، جيت الحوزيه، يعني واحد الخريجه ما نقولش لكم. خرجنا الوليدات وخرجنا نبدلو شوية الروتين ديال الدار وديال تماره وديال الاسبوع كامل البنات. ايوا البنات انا بديت كنجمع في ال paquetage ديالنا، خرجنا مع الصباح، يعني هادشي وجدته في الليل. و les pâtes درت ليها ليقامه، ما خلطتها ما والو، ما نقولش لكم. جمعت السكر، جمعنا الطبيصله، داكشي اتاي، داك التخربيق اللي كتعرفوا. المهم راه كتعرفين الخرجه شنو كتبغي. ايوا البنات هنايا جمعنا ال paquetage ديالنا كيف ما كتشوفوا. وهنايا الدجاج مرقد تا ورقدته في الليل البنات، كيجي رائع. كندير فيه الخل البلدي، ما نقولش لكم ما كتشبعوش منه، كيجي رائع البنات. ايوا هنايا بغينا نشارك معكم الخريجه ديالنا. وهنا دابا شادين الطريق للحوزيه كيف ما كتشوفوا، طريق الحوزيه على الغابة والبحر وداكشي، كتجي كتكون خريجة زوينة. وبالاخص تيكونوا الناس شوية كتار باش كتبان الخرجه، ما كتبغيش الخرجة جوج الناس ثلاثة، يعني الخرجه كتكون فيها شوية خلال تكون جماعة كبيرة شوية. صافي هنا البنات هنا شادين الطريق، طريق الحوزيه، غنمشيو جهة الغابة. ايوا البنات هانتوما شاركت معكم حتى من الطريق، شاركت معكم هانتوما كيف ما كتشوفوا. خارجه انا وصحاباتي وبنياتي، وما يكونوا عويناتكم ان شاء الله. ايوا كيف ما كتشوفوا البنات، كيف ما دخلنا وصلنا ودخلنا الغابة، يعني بغينا نقروا البلايصه اللي فيها حنايا، انا باش غنشطبوا. درت جمعت هذوك العويدات داكشي، المهم ديبالينا بالوقت. ايوا انا البنات كنشطب هنايا، كنجمعوا في داك الورق، يعني خص ضروري ما ننظفوا البلاصة اللي فيها حنايا. ايوا البنات لقيت واحد الرزيق، قلت بسم الله، ها هو بسم الله، لقيت واحد الدرهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا رزق الحمد لله، يعني اللي قسموا لك الله من فضل الله كي. ايوا البنات مازال غادا نلقى واحد الرزيق اخر، مازال البنات ها هو 2 دراهم اخرى. ايوا كيف ما كتشوفوا البنات ديالي شافوني كنلقى في الفلوس، تا هما كل وحده دارت الشطابه، بركت كتشطب. مني قلت لهم زيدوا عاونوني حتى وحده ما بغات، ومني شافوني لقيت الفلوس تا هما وحده كتشطب غير بالشوايه، كتجمع هذا ما عرفاش تجمع دوك العواد وتشطب بهم، دارت غير الشوايه البنات وبركت هي كتجمع تشطب معاهم. ايوا الفلوس كلشي كيبغيهم الصغير والكبير. ها نتوما كتشوفوا، تشوف سير تجمع بالشوايه، سير كتجمع، هذا بغات غير الفلوس. صافي كيف ما كتشوفوا البنات طرفنا البلايصه ديالنا وقاديناها. صافي انسان يخلي بلاصتو نقية، جا يخلي بلاصتو نقية، مشى يخلي بلاصتو نقية. طرفنا البلايصه بلا ما جاو صحاباتي، يعني انا واخا انا جايبه غير الماط ما جبتش الحصيرة، كنتسنى فيهم تيجيبوا الحصيرة. صافي بعد ما فرشنا وقادينا شعلنا الفخرات ديالنا، ما جناش المجمره البنات، وقالنا هنا ممنوع تشعلوا العافية في الغابة، ممنوع منعا كليا تشعلي العافية. قلبت على الحجر، تما الحجر مغبرينو من تما، يعني كنا نديرو غير مناصبات. ايوا غادا كنقلب لقيت وحده كتشعل في دايرة 2 فرينات، ونقول لها اختي دايرة 2 فرينات وعطيتيني غير فرينه. ايوا هي هذيك مسكينه شافت التعيات، قالت لي واخا انا غادا نشوف. ايوا توصلت لنص الطريق تقول لي على المراة هكاها. ايوا قلت لها شكرا الله يحفظك الله يخطيك. صافي هنا حنا البنات شعلنا الفرينة ديالنا وهكاك وما قدتناش، وشعلنا واحدة اخرى غير في الارض، درنا غير مناصبات وشعلناها في الارض. صافي البنات هنا بدينا كنحطو في ال paquetage ديالنا. هاد الصوصات جابوه الدريات صحاباتي، انا جبت الدجاج، يعني كل واحد جاب حاجة خرجه باش تكون شوية يعني خرجه مفاجئة، ما كاين ما نقول لكم خرجه، يعني درنا ال programme ديالها حتى الجمعة في العشية، ما كاينش شي والسبت غنخرجوا، ما كاينش الوقت باش تصاوبي شي ال goûter وباش تصاوبي شي حاجة نيتيه. خرجت انا في داك الليل، خرجت جبنا الدجاج، جبنا هذا رقدته وقاديت. ايوا كله الظروف ديالو، كاين اللي ما ساعدتوش باش يوجد. ايوا ها نتوما البنات ديالنا الدجاج يعني متبل على حقه وطريقه. يعني بيت في الاقامه، بيت ماما فتو. صافي البنات، هذا هو الصوصيط والكفته جناهم. هذه الكفتة ديال la dinde والصوصيط ديال la dinde، يعني مع الوليدات كله شي ياخذ دجاج، شي كله ياخذ اش بغا. ايوا البنات، الدريات بداو كيوجدوا في الطبلة. صافي هنا بديت كنشوي، وصاحبتي حتى هي دارت النايصبات، ما كتشعلت الفاخر في ديك جدنا الالومنيوم من تحت. صافي وبدينا كنشعلو ثاني في هادو، درنا البريري حتى هو، درنا ليه شوية الفاخر والالومنيوم من تحت. ايوا وردينا الفاخر، درنا اتاي على الفاخر. ما نقولش لكم البنات واحد الغديوه ما شهيتكم فيها، ما يكونوا عويناتكم. صافي انا بعد ما شويت شوية الدجاج، شوية الكفتة، شوية الصوصيط، درنا الوليدات. تعرفي الوليدات كتار وداكشي، خاص غيخليونا بلا غدا، اللهم قلنا نسبقوهم من الاولين، درنا لهم الساندويشات. صافي هنا البنات كل واحد درنا ليه شوية وعطيناه داكشي اللي قسم الله، كلاو ومشاو كيلعبوا. حنا تغدينا في خاطرنا البنات. صافي بعد ما مشاو، هذا المتبل بالدنجال البنات كيجي رائع، يعني مع المشاوي ضروري، مع المشاوي يكون هذا المتبل بالدنجال كيجي يا سلام يا سلام. ايوا البنات، هذه هي البصيله، ضروري البصله مع الشي يا اخي، يعني واخا ماشي شي تصوار نيت هو، يعني خطر كاع اللقطات ديال التصاور ما كنشوي، ما حيتي التصوار ما حيتي هذا. الدريات ما بغاوش كيلعبوا، ما بغاوش يفيلموا ليا، ما بغاوش يصوروا ليا. ايوا هنا البريردات ديال لاتاي. ايوا هذا هو ال goûter ديالنا على قد الحال البنات، كيف ما كتشوفوا غير الخبز، نجنا الجبن والزيتون، كريويصه، هنا كيكة. المهم درنا غير في الكرتونه ديالها. ايوا هذا هو ال goûter ديالنا البنات ديال العشية. صافي هنا بعد ما درنا ال goûter البنات بدنا كنجمعوا، يعني حتى غرب المغرب، يعني بقينا غير حنا بوحدنا، حنا وواحد الناس، ما سخيناش نمشيو. صافي طفينا العافية ديالنا البنات، يعني ضروري خصك تطفي العافية، ما تخليش حش العافية، يعني راه الغابة هذه، يعني خصكم حافظوا على الغابة الخضراء. ايوا كيف ما كتشوفوا هنا العويدات اللي حطبنا، كنا غنطيبوا على العود، ساعة قلنا ما تطيبوش على العود. ايوا البنات اللي عجبو الفيديو يدير j'aime وما تنساوناش. ايوا فيديو اخر ان شاء الله.